نجمين من منتخب مصر احتمال كبير نشوفهم في الدوري التركي. خلي بالك في واحد منهم بيلعب في النادي الاهلي. مؤخرا وصلت عروض من الدوري التركي تحديدا نادي فنربخشة على الحصول على خدمات اللاعب المصري لاعب مانشستر سيتي عمر مرموش، والنادي التركي بيسعى جاهدا ان هو يحصل على خدمات اللاعب. يعني بمعنى اصح اللاعب قد يكون موجود في الدوري التركي او اسطورة التدريب جوارديولا عاطت للاعب الضوء الاخضر للرحيل. طيب اللاعب الثاني واسطورة للنادي الاهلي وهو اللاعب، قبل ما اقول لك مين اللاعب الثاني عايزك تعمل لي لايك على الفيديو وتصلي على النبي في الكومنتات وتعمل فولو عشان يوصل لك كل اخبار النادي الاهلي والكره المصريه. اللاعب الثاني اللي احتمال نشوفه في الدوري التركي وهو اسطوره النادي الاهلي محمد الشناوي. محمد الشناوي حارس مرمى النادي الاهلي قد يكون موجود في الدوري التركي في الفتره اللي جايه، وبالفعل وصل له عروض من نادي اسمه غازي عنتاب التركي، والنادي فعلا بيسعى جاهدا ان هو يحصل على خدمات اسطوره النادي الاهلي محمد الشناوي. ما تنساش تعمل لي لايك وتعمل اشتراك وتصلي على النبي في الكومنتات.